صلي على النبي وصلي على رسول الله. علي افضل الصلاه والسلام. خد ده بقى ب4.5. تعالى خد ده بقى ب3000 جنيه. تعالى خد ده بقى ب2000 جنيه. تعالى خد ده بقى ب2000 جنيه. تعبنا عليك احنا. اه تعالى خد ده ب3.5. 3.5. تعالي 4000 جنيه انتري باند يا جماعه. مستعمل طبعا مش جديد، كسر زيرو. لا والله هو جديد بس الشتا بهدلنا ب4000 جنيه. ما دي حاجات احنا يعني ده لازم مش مستعمل؟ محدش يستخدمه يا باشا بكيس شتا بس. اه نزلنا من سعره عشان الشتا، يعني يا بخت اللي ياخده. ماشي. هو اللي هتيجي تاخده بعد كده مفيش منه تاني، بعد كده نرجع لسعرنا الاساسي. طب وده زيه برضه اتبهدل؟ لا بجد. ب4. ده ب4؟ الباندا الفوطه ومع الكوشن بتاعها. اي واحد فيهم ب4، يعني هما الثلاثه دول بس؟ الثلاثه بس اللي كم عندي. واحد اتبهدل عندك؟ 3. مفيش تاني؟ متاكد مفيش الوان؟ يعني مش هنغير الوان في رصاص؟ المتبهدل؟ لا ايه ده غير؟ يا لهوي حاجه ب7.5 بقول لك ب4000 جنيه بخسر فيها 3000 ونص. اي انتري باند يا جماعه؟ اي علشان خاطر من نبهدل دولت شويه هم 3 بس ب4000 جنيه. والغرفه دي كمان جديده 12000 فيها عيوب نقل يعني او تخزين. ايوه تخزين شتا عشان احنا شارع. بص دي بكام كده؟ بنتبهدل. ب 12 بدل 18 ب2000 ونص، ودوت ب4000 ونص، واللي جنبه ب5 بدل 6 ونص، واللي جنبه ب5 واللي جنبه ب8. 5. وادي اللي جاي ده ب5 برضو، وده كمان ب5000. ده عامل 8000.